السلام عليكم وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. أنا ميرا من قناة ميرا كرافتس. راح أخيط اليوم دمية كلب من القماش، وخياطتها سهلة وبسيطة إذا اتبعتي الباترون، والباترون راح تلاقونه في صندوق الوصف. هنا مكان الآذان، وهنا مكان الأيدي، وهنا مكان الأرجل. وحلو تخيطينها لنفسك أو لأطفالك إذا عندك أطفال، أو تهدينها لأحد. وعند خياطتي للأطفال لازم نراعي شروط، يكون القماش قطني أو عضوي، ويكون القطن اللي راح نستخدمه داخل الدمية طبي، وما يكون فيه قطع صغيرة تدخل بفم الطفل. ومهم تكون العيون من القماش ومو من الأزرة حتى ما تدخل بفم الطفل. أبدأ بالأول أقص الباترون، هذه الدائرة اللي حول العين، وهذه العين، وهذا الأنف. استخدمت قماش بني فاتح وقماش كروهات وردي، وخيطتهم بالأول مع بعض، وثبت البترون على منتصف القماشين. وبعدين استخدمت قماش جوخ موجود في المكتبات، اخترت لدائرة العين اللون الوردي. أقلب قماش الأيدي والأرجل والآذان وأخيطها، وأترك فتحة صغيرة حتى أقلبها على الوجه.
أخيط العيون والأنف والقلب بالمكينة. أحط الباترون فوق القماش وأحدد مكان الأيدي والأرجل والأذان. بعد ما أقلب الأيدي والأرجل وأحشيها بالقطن، أما الأذان ما نحشيها بالقطن. بعدها أثبت الأيدي والأرجل والأذان على وجه القماش بالدبابيس، ثم أخيطها. عند تثبيت الأذان لازم تعملون كسرة بالوسط.
أقلب الدمية ثم أحشيها بالقطن. شاكرة لكم حبايبي على المشاهدة، وأتمنى ما تنسون اللايك والاشتراك في القناة.